السلام عليكم. يا ودي اللي دار les motos، الله يهديه. يعني انسان بالليل راني بايعها، على بالي دوها مواليها، نكري بيها ضياف ربي ياسر. انسان قال لي راني قشي برا، ضياف ربي يرجعوا لي رزقي ياسر. يجديها كيما يحطها، كيما داها ويروح يربح. ما نوصلوا لا الحكم لا سيدي زكري. الله يهديه ياسر. هذه اللي نقولها له، واللي شافها خاوتي عاونوني. كاش واحد شاف اللي داها ولا اللي حاجة؟ شافها، اللي شاف كاش واحد داها يخبرني. ما مشينا انا سيدي راه مقرض عليه من عندي. ولد عمي لا. سيدي مدير la moto مع الدار، تخلي يصلي. هاي. دخلت يصلي دابا. والله انا دخلت نصلي. كارثة. ما تعديت على رزق واحد ما يتعدى عليا ان شاء الله، على غير يجيبها يحطها ويربح. سيدي راه ما عندهاش مسكين، مقرض عندك. والله لاني بايعها على بال نكري بها. هيا اسمع، يقول لك بنكري بها، والله الا مشي يعني. على ولد عمي. وكان ربي تجد. يا ودي وكان ربي، الله يجيب له مصيبة هذا اللي ديها، الله يجيب له مصيبة اللي يفرح فيها. راني ولد حرام. ان شاء الله على ربي، ان شاء الله. هذا ما نقول له.